لك شو هذا اللي عملتيه؟ ولك عم تكبي علي القهوة قدام اخوي؟ لك والله لكسر لك راسك. شو هو بلد محمد، انت ليش هيك عملتي معه؟ هيك انا بدي اياه يطلقني، ما عم يطلقني اخوك. بدك الطلاق؟ ليش؟ شو عملت لك لحتى عم تطلبي الطلاق؟ انا ما عاد بدي اعيش معك بفقرك، تعبت ومليت وقرفت هالعيشه معك. طلقني، ما عاد بدي اعيش معك بقرفك. ايه؟ ايه هيك. لاني صرت فقير بدك تتخلي عني؟ شو؟ على الاساس نعيش على الحلوة والمرة، شو صار لك؟ يا اخي انا ما عاد بدي اياك.